عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا يا احلى صديقات؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي، جيتكم اليوم بفيديو جديد وبنقيشه جديدة، كنتمنى انها تعجبكم. شحال هذه ما هضرت معكم في شي فيديو، توحشتكم بزاف وتوحشت نقول لكم شكرا، وتوحشت نقول لكم شكرا بزاف على الكومونتيرات الزوينين اللي كتخليو ليا. شكرا لاي وحده خلات ليا like، شكرا لاي وحده بارطاجات ليا الفيديو ولا دعمتني باي صفة كانت. شكرا لكم كاملين البنات، لهلا يخطيكم. البنات طلبوا مني واحد جوج بنيتات في ال commentaire انني ندير لهم الفيديو ما يكونش مزروب، يكون كما هو باش يشوفوا الطريقة كي كندير نرسم بها. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم. درت لكم هذا الفيديو بلا زربه. والبنات نقول لكم واحد الحاجه، علاش انا كنزرب في الفيديو؟ غير باش نتوما ما تملوش. اما انا بالنسبة ليا راه كل ما كان الفيديو طويل كل ما كان يكون فيه الاشهارات وكل ما كنكون انا مستافده اكثر، ولكن انا ما كنفكرش غير في راسي، كنفكر حتى فيكم نتوما. ما يمكنش رشمه خفيفة وصغيره وانا ندير لكم فيها 8 دقائق ولا اكثر، غتجيكم مملة. يعني انا بالنسبة ليا وبالنسبة لكم نتوما طلبتوها مني، كنتمنى انها تعجبكم. ومرة مرة ندير لكم فيديو هكا بلا ما نزرب باش تشوفوا الطريقة كي كديري ترسمي فعلا، لان كتكوني مبتدئة كتبغي تشوفي بالضبط كي كدير ترسم الطريقه. المهم البنات، هاد النقيشه هذه هنديه، كتجي هكا في الصبيعات وكتجي طالعه بواحد السبوله. المهم هانتوما غتشوفوا، خليكم مع الفيديو حتى التالي. ومرحبا بكم البنات كاملين، واللي اول مرة كتشوف القناة ديالي كنقول لك مرحبا بك، تشتركي عندي في القناة وترجعي انت من الاصدقاء ديالي. وشكرا لكم البنات كاملين مرة اخرى، كنعاودها لكم والله العظيم من كل قلبي كنقول لكم شكرا كاملين. تهلاو في راسكم والله يخليكم ديما على خير وبخير. مع السلامه.